الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. اسٹیج پر موجود قومی زعما، اکابر علماء کرام، بزرگان ملت، میرے دوستوں اور بھائیوں، آج آپ نے اسرائیل نامنظور کے عنوان سے کراچی میں اس عظیم الشان اور کامیاب ملین مارچ کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو دنیا کو پیغام بھیجا ہے، میں اس پر جہاں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں وہاں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میں سب سے پہلے اپنے ان انتہائی قابل احترام مہمانوں کا جنہوں نے مسجد اقصی سے اور غزہ سے براہ راست ہمارے اجتماع سے خطاب کیا، مسجد اقصی کے امام و خطیب جناب شیخ عکرمہ صبری اور حماس کے قائد ڈاکٹر اسماعیل حنیہ، اسی طریقے سے ڈاکٹر حمام سعید فضیلت الشیخ نے براہ راست شریک ہو کر ہمارے اس اجتماع کو عزت بخشی۔ میں دل کی گہرائیوں سے ان کا شکر گزار ہوں اور ان کی گفتگو کے جواب میں کچھ باتیں عربی میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ أيها الجمع الكريم، أيها الجموع المباركة، أيها الشعب المستيقظ المتيقظ، نحن هنا نجتمع اليوم تحت شعار تطبيع مع إسرائيل مردود غير مقبول، ونحن اجتمعنا ها هنا لكي نظهر للعالم أجمع بأننا شعب نتجذر في وصولنا حب الأقصى والقضية الفلسطينية، إن حب مقدساتنا بدءا من المسجد الحرام بمكة المكرمة مرورا بمسجد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى مسرى رسولنا عليه الصلاة والسلام يجري في عروقنا مع دمائنا، وإننا لنعلن هنا من هذا الصرح المبارك بحضور حشد كبير من العلماء الربانيين والقادة النابهين
والزعماء الميدانيين بأن حكومة الباكستانية لو حاولت أن تفكر في التنازل عن هذه القضية فإن شعب باكستان لن تتخلى أبدا عن القضية الفلسطينية، ولن نتنازل عن المطالبة بدولة فلسطين بعاصمتها القدس الشريف الذي أهريق للدفاع عنه دماء إخواننا من شعب فلسطين. وإننا لنعلن من هذا المنبر بأننا مستعدون بأن نفدي بأرواحنا ودمائنا لأجل الدفاع عن الحرمين الشريفين مكة المكرمة والمدينة المنورة، وثالث الحرمين الشريفين مسجد الأقصى وقبة الصخرة. فدماؤنا رخيصة وذرارينا رخيصة دون الدفاع عن مقدساتنا، ونحن نؤمن بهذه القضية وبهذه الثوابت. إننا نؤكد إعلاننا من هذه المنصة للعالم وخاصة للشعب الفلسطيني أن الشعب الباكستاني المسلم المتواجد هنا في هذه الاحتجاجات العارمة حشود تفوق بعشرات الآلاف من الشبان والشيوخ قدموا من كل حدب أو حدب البلاد سوف لن يقبل ولن يتنازل قدر أنملة في نصرة الأقصى وأهل فلسطين. وإننا نعتبر الدفاع عن الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى جزء أساسي من إيماننا وعقيدتنا، بل هو بالنسبة لنا خط أحمر، وأن القدس عاصمة أبدية لفلسطين. وإننا كشعب باكستاني نؤكد للعالم وقوفنا إلى جوار الشعب الفلسطيني، وسنتصدى العبث بمقدساتنا أو أن يسيء إليها.